مرحبا بكم مجددا اعزائي المشاهدين في قناه فاتي ديليس. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم وصفه نتاع لو غاتو سيك اللي هي عجينه واحده واللي تقدروا ديروا بها بليزيور موديل، اللي هو لو غاتو ديامون. يعني هذا لو غاتو ديامون مليح ديروه في سهره تاع رمضان اللي هو على الابواب، وان شاء الله نصوموا بالصحه والهنا. اذا واش يلزم لنا باش نديروا هذا لو غاتو؟ الوغ يلزم لنا هنايا 300 غرام فرينه توت يوزاج هايليك، يلزمنا 100 غرام تاع لو سكر غلاس، يعني الا قدروا لو سكر غلاس ما ديروش لو سكر سمول، دونك 100 غرام تاع لو سكر غلاس. عندكم هنايا 15 غرام تاع الكاكاو، ماذا بكم ديروه شويه يعني فونسي، ما ديروش كاكاو هذاك اللي عنده لا كولور تاعو يعني كلير. عندكم هنايا واحد 50 حتى 60 غرام تاع لي بيبيتو شوكولا. هنا عندكم دي فروي كونفي يعني سيك اوسي، دونك هنايا عندكم واحد 100 غرام. وهنا درت شويه تاع مشماش، شويه تاع لي سوريس كونفي وشويه تاع زبيب. هنا عندكم واحد 50 غرام تاع لو بيستاش، تقدروا تعوضوه باللوز ولا بالكاوكاو، يعني واش عندكم نتوما في الدار. وهنا بيان سور عندكم 150 غرام تاع مارغرين، تكون فريمون تمبيراتور امبيونت، تكون طريه. وهنا عندكم حبه بيض افيك ان جون دوف، و بيان سور يلزق لنا شويه تاع لا فاني وقرصه تاع ملح. دونك هنايا حبيت ندير لكم 3 موديل تاع لي غاتو ديامون. دونك واحد نديروه او شوكولا، واحد نديروه بالمكسرات اللي هو لو بيستاش، اي لو تروازيام نديروه بلي فروي كونفي سيك. دونك نبداو في تحضير هاد لو غاتو. اذا الحاجه الاولى اللي نديرو دابور لا مارغرين هايليك dans un saladier. دونك هاد العجينه هادي يعني ما دومونديلكمش يعني باش ديروها افيك ان بيتران ولا بالباتور، تقدروا ديروها غير باليد. نزيدو لو سكر غلاس هايليك، نزيد لها لا فاني. دونك هاد لي زانغريديون il faut bien les mélanger حتى ترجع لنا كيما نقولوا كوم اون كريم. فوالا الوغ بعد ما خلطنا المارغرين مع لو سكر غلاس لا فاني، هاي كيفاش ترجع لكم فريمون كوم اون كريم. نزيدو الحبه بيض و ان جون دو هاوليك، نزيدو نخلطو. نحطوهم كامل مليح مع بعضياتهم. نزيدو لا فارين افيك لا بينسي د سال. دونك هنا سيداتي نسي نستعمل لو فوي باش يتخلط لي بيان كوم يلفو. هذا يرجع لكم هكذا راكم تشوفوا. فوالا دونك دوكا نزيد لا فارين. دونك لا فارين هنايا كما قلت لكم عندي 300 غرام دو فارين، يعني كل واحد وكيفاش عامله الفرينه ديالو. نزيد القرصه تاع الملح ونخلط بيان سور بيديا هايليك حتى تحصلوا على عجينه يعني شويه متماسكه، ما تكونش فريمون يابسه بزاف، تجي شويه طريه تتلاصق شويه في اليدين. فوالا هايليك نوريكم برك لا كونسيستونس تاع لا بات كيفاش تكون، ما تكون جاريه ما تكون يابسه، تكون طريه وتتلاصق ليجيرمون شويه في اليدين هايليك. دونك سيداتي باش تجيكم فريمون طريه هايليك. دونك هاد العجينه هادي نقسمها على 3. الوغ
كما راكم تشوفوا دونك جي بارطاجي لا بات تاعي en 3 parties égales. دونك لا بروميير بارتي ندير لها لو بيستاش لداخل. دونك انا البيستاش تاعي نديرو حبيبات باش من بعد كي نقطعو يبان لي هذاك لو بيستاش داخل لو غاتو. دونك ندير لو بيستاش. تقدروا تخلطوا مع البيستاش باغ اكزومبل اللوز ولا شويه تاع الجوز تحطوهم كامل انصامبل. دونك الوحده ولا المقدرات تاعها تقدر دير برك شويه كاوكاو. دونك فوالا هايديك كيفاش تجينا نخلطها مع لو بيستاش. ناخذ لا دوزيام بارتي تاع لا بات نخلط لها لي فروي كونفي اللي قلت لكم درت فيهم المشماش شويه تاع لي سيريس كونفي وشويه تاع الزبيب. فوالا نخلطهم مع بعض. انا درت لكم اون بتيت كونتيتي وانتم الا حبيتو دوبليو لا روسيت دوبليوها مي الا دوبليو كامل لي زانغريديون اللي درنا. هايديك نخلطوهم كامل بيان كوم يفو. هايديك نزيدو لوطر بارتي تاع لا بات ندير لها شويه تاع لو كاكاو 15 غرام دو كاكاو باش ترجع لنا او شوكولا. خلطها كامل بيان كوم يفو. نبغي ندمج كاع لو كاكاو داخل لا بات. هاذيك دونك كيما راكم تشوفوا بعد ما خلطنا بيان لو كاكاو داخل لا بات نزيدو لي بيبيت او شوكولا داخل ونخلطوه كامل. هاذيك دونك ستخوني هاد لو غاتو il est très très bon. ça fond dans la bouche. مليح نشربو به القهوه ولا لاتاي. هاوليك دونك ميتنون نروحو نفاصونيوهم كوم دي بودان. الوغ نبداو نفاصونيو باغ اكزومبل هذا تاع لي فروي كونفي. هاوليك نديروه كيما حبوش. دونك هاد لاباط هادي الا تريح في الكونجيلاتور تكون هي تشد روحها بيان كوم يفو. هاوليك كوم ان بودان. فوالا ناخدو لو بلاستيك هدايا لو فيلم اليمونتير. دونك نقطعو شويه هذاك دونك نديروه داخل. فوالا نديروه داخل ونقطعوه. دونك on va le rouler هكذا كما راكم تشوفوا. دونك ندوروه كامل هكذا نديروه في الكونجيلاتور يشد روحو بيان كوم يفو يجي جامد باش في التقطاع يجينا ساهل. دونك نزيدو لوطر موديل ناخدو هذا تاع لو شوكولا. هاوليك دونك on va le rouler تاني كوم ان بودان. نديروه في هذا البلاستيك كيما الاخر. فوالا ميم شوز كو لون. نديروه كامل هكذا
راكم تشوفوا. دونك نغرقوا هادو لي زيكستريميتي بيان افيك. نزيدو ان تروازيام. دونك لو تروازيام انايا درت او بيستاش. دونك حبيت برك نكولوري شويه لا بات افيك ان كولورون فيغ اليمونتير. فوالا نديرو شويه تاع لو كولورون باش تجيني لا بات فيغت، يعني على حسب واش درت في الداخل. يعني سي بيان دو شونجي ان بو لي كولور، سا دون بوكو دو كولور في الكادو ديالكم. Par exemple, cas de tous les canneberges secs, تقدروا تكولوريو la pâte ديالكم avec un colorant rouge, regardez comme du rose, bien sûr, ما ديروش rouge, ديروا rose. يعني هاد لاباط هادي وهاد لو كاطو تقدروا يعني تنوعوا فيه كيما تحبوا. فوالا هادي كيفاش تجيكم لاباط، تجيكم خضراء. Donc je vais l'enrouler avec des kimia d'oxygène. Donc je coupe le plastique. Voilà. Je vais l'enrouler هكذا فيه ونخليهم يرتاحوا في الكونجيلاتور حتى نشوف لاباط تاعي يبست باش نقدر نقطعهم دي رونديل. فوالا دونك دوكا هادو لي بات ديالي نديرهم في الكونجيلاتور، بعد ما يتكونجلاو لي شويه نعاود نرجع لكم باش نقطعوه. دونك اخواتي هاوليك نو 3 بودا اللي درناهم في الكونجيلاتور راهم تجمدوا. دونك نحيوهم لو بلاستيك ونرمدوهم في هاد لو سكر كريستاليزي ومن بعد نبداو نقطعو فيهم. دونك نحيو لو بلاستيك قبل. دونك نرمدهم في لو سكر كريستاليزي هكذا كامل sur toute la surface هكذا، ونبدا نقطع دي رونديل. يلزم لكم يعني ان كوتو هكذا تاع المنشار، سي ميو باش يقطع لكم تري بيان. دونك نقطعوه هكذا. فوالا هايليك كما راكم تشوفوا لو بيستاش. دوكا نقطعو تاع لي فروي كونفي. هاوليك ننظف السكر ونقطعوهم دي رونديل. فوالا بصحت لكم الا يكون عندكم الموس تاع المنشار باش يسهل لكم التقطاع. فوالا الوغ بعد ما قطعنا تاع لي فروي كونفي نزيدو نقطعو تاع لو شوكولا. فوالا هاوليك دونك كيما قلت لكم نرمدوهم توجور لو سكر هكذا. فوالا سورتو لا سيرفاس هكذا. دونك قطعوهم كيما قطعت الاخرين. فوالا دونك هذا سي لو شوكولا بيان سور، سي لي بيبيتو شوكولا. فوالا اخواتي هاوليك بعد ما قطعناهم هكذا دي روندين كيما راكم تشوفوا. فوالا دونك نديروهم في الفور. لو فور على يكون 350 دوغري فahrenheit واللي عندها سيلسيوس 180. دونك لا دوري تاع طيابهم يكون ما بين 25 30 دقيقه. دونك لو فور بيان سور الا تكونوا شعلتوه ويكون سخون. فوالا اخواتي هاوليك دونك نو غاتو طابو كيما راكم تشوفوا.
دونك ما يبغيش تحمروهم بزاف يجوا ليجيرمون دوري. دونك هذه هي حبيت برك نقسم لكم كيما هكذا تاع لو شوكولا. هايلي كيفاش الداخل كوم سي فريمون تري بون. لو شوكولا الداخل راه فريمون يعني يجيكم يعني ذايب داخل تاني هكذا. فوالا ميم تاع لو بيستاش اوسي. فوالا كيما راكم تشوفوا. دونك سي سا. اذا ان شاء الله تكون نالت اعجابكم الوصفه تاع اليوم اللي خيرت لكم. اذا جربوها في الدار، حاجه سهله ما تاخذش وقت. دونك نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر مع وصفه اخرى. الى اللقاء.